خضيره لو اوزيل؟ سامي خضيره. خرب. زين، من الاعتزال الاول، تشافي الونسو لو تشافي هرنانديز؟ تشافي. هاي بعيده، يا برشلونة وريال مدريد. اي، تشافي الونسو لو تشافي هرنانديز؟ هرنانديز. لا، بس خل اتاكد من المعلومه. تشافي الونسو لو تشافي الونسو، تشافي الونسو. هسه مدرب مالتنا. حاليا، وهرنانديز مالتهم. تشافي كان يدرب برشلونه. تشافي الونسو. الونسو، الونسو كبير، واسمه تشابي مو تشافي. من الاعتزال الاول، تشافي لو انيستا؟ انيستا. انيستا يعني. زين، من الاعتزال الاول؟ ريال اول نادي لعب به رونالدو. اول عربي لعب دوري ابطال اوروبا. اول عربي لعب دوري ابطال اوروبا، لعب بنيوكاسل سيتي. صح، لعب بنيوكاسل سيتي. لا. اي، ابن خضيره، شو اسمه؟ هو سامي خضيره صحيح. اي، سامي خضيره. لا، مو بس مو بس سامي، رابح، اكو واحد اسمه رابح سعودي، ما ادري. اي، لعب بنيوكاسل. زين، رونالدو، كريستيانو رونالدو، اين اول نادي لعب بيه هو؟ هذا ليش لشبونه. غلط، شنو اسمه؟ لا يا لشبونه، شو اسمه هذا النادي البرتغالي؟ اي، الاخضر والابيض، شو اسمه؟ الا اتذكره. لشبونه. نسيته.